السلام عليكم البنات، السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو تلقاكم باحسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين في القناه. نبداوها توجور بالصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك الحميد المجيد. اليوم البنات عولت على لا فواتور، قلت نعقب عليها لاسبيغاتور، خصوصا ان ولادي كيكونوا قاعدين يعني في الطوموبيل، خطرات دي فوا يبكوا نبدلهم حبه غوفريت ولا بودوا ولا، وراكم عارفين الولاد توجور يوسخوا سواء كاين هذاك التخش كامل الليميات. توجور نقول نعقب عليها لاسبيغاتور. اليوم قلت يلا نعقب عليها لاسبيغاتور. صراحه يعني نقيتها غير من الداخل، من برا دوكا مع المطر. سورتو المطر كيتصب اذا لاحظتوا، يعني اللي عايشين هنا في فرنسا مش عارفه في البلاد الثانيه كيف يعني كيتصب المطر تكون مخلطه مع الغبار، وتكون تخلي واحد لي تخاص هكاك ماغون، سورتو على الطوموبيل. هنا ثاني بالنسبه للكفر البنات نقيته كامل. المهم بالنسبه للطوموبيل يعني بدلناها غير كما جاو التوأم، بدلناها. كانت عندنا طوموبيلات صغار ولكن بدلنا يعني خلينا واحده صغيره وجبنا ثاني كانوا عندنا زوج صغار، ولينا جبنا واحده كبيره وخلينا واحده صغيره، يعني واحده صغيره يروح يخدم بها. هنا نحيت كامل لي طابي ومسحت له كامل، يعني الداخل كامل رجعتها نقيه. ما نكذبش عليكم راجلي شحال افرح. وهنا البنات عم بالكم مع العطله والاولاد يعني يفو يعني نديروا لهم اوكيباسيون. هنا لو بوزل هذا البنات فيه 200 بياس، كما كنتوا تشوفوا لي بياس تاعو راهم غير صغار. بصراحه يعني راجلي جبتهم من الكراج، يعني كان تاعو هذا البوزل. وكان شوفوا انا راجلي من واحد من الناس اللي يستحفظ بزاف على حوايجو، يعني ما من كيما نقولوا اللبسه وكامل توجو، يعني واحد محافظ بزاف على الصوالح تاعو. وهذا البوزل يعني قال لي ملي كنت صغير وانا نخبيه، قلت نمدو لولادي. واليوم صراحه وليدي يعني كان شويه صعيب عليه، ولكن يعني يقدر يخدمه. وهنا بالنسبه يعني واش ندير لوليدي، يعني كل مره واش ندير له ولا في نهار سورتو جي لامبرسيون انهم مليئين بالنشاط بزاف. هنايا زعما درنا اون سوربريز لباباه، كتبنا له كيما قلت شوفوا يعني واش كتبنا له قول زعما هو اللي كتب ميرسي d'être papa génial, je t'aime، يعني دي ميساج دي فوا هكا سواء يعني من طرفين، حتى هذه يعني لابسه يعني دي فوا باباه يعني يكتب له هكا زعما دي مو هكا يمدهم ليا. وهكا البنات يبقاو سوفونير، سورتو من بعد نقطعها القلب ومن اللور نكتب لا دات يعني اللي دار هاد لاكتيفيتي. وصراحه نخبيهم يعني هكا كي يولي كبير وكامل، يعني حيبقاو دي سوفونير. وهنا كما راكم تشوفوا يعني وليدي عنده غير 4 سنين، يسلكها شويه في الكتيبه. سي با كيما لو جي هذاك اللي با فريمون كيما نقولوا سوا، ولكن يسلكها كما راكم تشوفوا. انا حطيت له يعني الكتيبه، حطيت له ليكزامبل وهو يكتب هنايا. وهذه البنات يعني جي روماركي ان وليدي مانيش عارفه نتوما ثاني، يعني واذا ما مديتلوش ان بوزل ولا نلقاه في الدار يعني غير يقعد طالع هابط في لي زيسكالي ماشي عارف واش يدير. من مع خاوته يعني يقعدوا غير يتنابشوا. هنا درنا زوج لانه كانت بنت لوستي ولا بنت طفلتي كل وحدي كيفاش يقول معايا. قلت لها ثانيه روحي انت ثاني ديري قلب الطونطون. المهم دارت له هي ثاني، زعما دارت له هذاك الهديه. وهنا البنات بعد ما كنا يعني في الدار قلنا نخرجوا شويه نحو على خاطرنا، سورتو انه راجلي راهو في العطله. شوفوا البنات هذا الطوموبيل جاتني شحال بيزار قلت والله لا نصورها، ما كنتش معوله نصور لكم الطريق، ولكن عجبتني هذا الطوموبيل. كاين فيها غير زوج، كاين فيها زوج اشخاص، وطوموبيل تاع الالكتريسيتي ماشي تاع ليسونس ولا ديازل. عجبتني بزاف والله قاعده نصور فيها. المهم خرجنا هنايا قلنا نروحوا ثاني ناكلوا في برا، نبدلوا نكسروا ذاك الروتين تاع تولي جور.
ودوكا يعني مع لي فاكونس ما كانش هذاك لازم تولي على 11 تروحي تجيبي وليدك من ليكول وتزيدي تديه هذوك لي زالي روتور كامل ما كاشهم، يعني الواحد يبروفيتي او ماكسيموم. شحال تمنيت انه نهبط البلاد ونعقب لي فاكونس مع الاهل كامل، ولكن الله غالب. وسورتو البنات اذا سمعتوا انه الفيروس هذا راهو عاود ولا بكثرة. ومؤخرا يعني هدرت مع ماما قالت لي راهو كاين بزاف، راهو منتشر بزاف بزاف. عندي اختي تخدم في باش جراح في مصطفى باشا، يعني قالت كاين بزاف بزاف المرضى. ومم هنايا في فرنسا راهم يقولوا انه راح تكون كاتريام فاغ. واذا سمعتوا ثاني ايمانويل ماكرون قال لك راح يدير هذاك لو باس سانيتير باش تروحي للسينما ولا تروحي لي ريستورون كامل. لازم تكون يا اما تكون عندك الباس سانيتير، تكون عندك الكارطه هذيك تاع الفاكسيناسيون عندك، ولا لازم ديري هذاك لو تيست بي سي ار. وبالنسبه للتيست بي سي ار بغيت غير نزيد لكم هذه المعلومه، انه لازم الطبيب يكتبها لكم باش تروحوا ديروه، لانه اذا رحتوا بك وحدكم هكايا وديروا تيست بي سي ار راهو بالدراهم، راهو لا غالي هكا باش اوبليجي الناس باش يديروا لا فاكسيناسيون. هنا كيما راكم تشوفوا يعني كاين غير هذا المناج اللي راهو محلول، هذا ما كان. اما بالنسبه هنايا شوفوا كلش مغلوق. احنا كنا في اوشون، شوفوا البنات كلش كان مسكر. يعني هذوما الالعاب اللي كاين هما سواء في اوشون سواء في كارفور، يعني مع الفيروس هذا كلشي يعني بقاو مسكر. هذا شفتوا هذاك الطوبوغون كامل، يعني للاسف بقى كلش مسكر. ان شاء الله يا ربي يرفع لينا هذا الوباء يا ربي ونولو بكي بكري. المهم نتوما قولوا لي كيفاش شنو هو رايكم يعني مع الفاكسان، اسكو راكم ضد ولا لا. انا ما راني ما بين وبين. ما نكذبش عليكم راني نخمم اني ندير الفاكسان باش نقدر نروح لبلاد وكامل، ولكن يعني توجور عندي هذاك الخوف. اما بالنسبه للراجل يعني قلت له بالك راح يولي اوبليغاتوار لي بروف. دوكا داروها اوبليغاتوار بالنسبه للناس اللي يخدموا في لا سونتي. كما راكم تشوفوا كملناها بالماكله. رحنا كلينا ان كيباب، انا كليت شريت كيباب، وراجلي نفس الشيء، وليدي اشترى دي نوغات مع دي فريت مع شويه تاع كوكاكولا. وجوزنا لا جورني تاعنا هكا. نتمنى من قلبي انه لا فيديو عجبتكم. بيان سور البنات ما تنسونيش بجام وما تنسونيش بالتعليقات تاعكم، ونقول لكم كامل احبكم في الله وتهلاو كامل في روحتكم، ونقول لكم السلام. نتلاقاو في فيديو واحد اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.